حياكم الله من خلال برنامجكم المصاري. انت سلمت للمجد وعلى جبينك طالع الساني. وطني الكويت وطني الكويت. صاح سلم المجد بصوته الفخم، تلبى جبين السعد النداء. إذ تتناغم أرض الكويت الشقيقة مع جزرها البحرية الخلابة، فكانت حضناً دافئاً لأبنائها، وظلاً حافظاً لخيراتها، وجسراً عالياً لطموحاتها، وحرساً حامياً لأمنها. حبى الله الكويت الحبيبة بنعم وفيرة، وحباها بشعب ذي خلق رفيع ووقار في جوفه كرم مترف بالحياء. مشهد اليوم مشهد يكلم فيه جبل سمحان أمواج جزيرة فيلكا. حديث عماني كويتي يلونه ضياء النهار وعبق البخور، فترفرف بالأعلام الشوارع والمباني، وتتوشح الصدور حبا صادقا، حيث الحبر ينزف عاطفة جميلة، فتعلو البسمة أفواه المعاني الأخوية الأصيلة. البهجة تغمر الوجوه، والغبطة تتناثر كرذاذ عطر فواح، كتب عليه صنع في الكويت وعمان. الباحث في تاريخ البلدين الشقيقين سيرى عمق العلاقات الأخوية التي جمعت عمان والكويت منذ سنوات طويلة، وبلغت ذروتها في عهد صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد طيب الله ثراه، والأخوين الأميرين جابر وصباح طيب الله ثراهما. عمان والكويت حزنتا على ابنين عزيزين، على صوت الحكمة ومبسم الإنسانية في نفس العام المنصرم. فقضى القدر أمراً ونحن به مؤمنون، وكفوف أيدينا تضرع بأن يرحمهما رب العالمين، ويغفر لهما ويبلغهما جنات النعيم. وها هو الطائر الميمون الحامل بين غمائم السحاب، مولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان هيثم بن طارق المعظم حفظه الله ورعاه، يحط الرحال على أرض الكويت العزيزة، وينزل إلى رياض الأحباب محل لطف وترحاب، معتمراً عمامته البيضاء ذات لون السلام، ليقف معزياً شقيقه نواف الأحمد في وفاة شخصية آثرت رغم مرضها إلا زيارة مسقط، ليعزي في فقد أخ شاطره الأخوة لسنوات طويلة، فخاطب قلوب العمانيين بقوله: قابوس ما مات وانتم موجودين. فيا وطن النهار سلمت للمجد.